شاور لك ده. طب ايه قولك عاد؟ انا هقول لعبد الحكيم. قولي له. واه ما همك شيء؟ لا خلاص، انا كل اللي يهمني ان انا ابقى معاكي وبس. ده انت اتدبيت. اتدبيت عشان بقولك اللي في قلبي. طب ايه قولك بقى اني ما بنامش الليل؟ وايه قولك بقى ان قلبي قايد نار؟ انا خلاص ان ما كنتيش تتجوزيني انا هموت نفسي. موت موت هتاخدك. طب ان شاء الله تطلع روحك دلوك. انا عارف ان عمرك ما هتبصيلي ولا هملى عينك. طبعا ما انت الست فوزيه، بنت الاكابر، زينه البلد اللي جمالها ما وردش على حد ولا حد يقدر يفتح عينه فيه. انا قلت ان عمرك ما هتبصيلي ولا هتفكري فيا، بس مش مهم. المهم عندي ان انا قلتلك وانك عرفتي. بالك انت لو ما كنتيش عرفتي انا كنت عشت طول عمري قلقان وتعبان وحاسس انك ضيعتك من ايدي من خوفي. بس انا قلتلك، انا اللي مزعلني ان انا ما اتخلقتش كبير من عيله كبيره وغني تملى العين عشان اجي اطلب ايد بنت الاكابر اللي البلد كلها بتضحك عليها. بتضحك عننا؟ امال ايه؟ اقولك ايه ولا ايه؟ طب ايه رايك بقى ان حريم البلد كلها بيغيروا منك، الصغار قبل الكبار نفسهم يبقوا في حتة قد كده من جمالك ولا طلتك؟ محروس انت بتقول كلام انا ما فهمش معناه. وعزة جلالة اللي انا بقولك الحقيقة، هو مش الهضبة برضو بيقول قمرين دول ولا عنيك؟ هضبة مين؟ عمرو دياب. عمرو دياب ليه جيتك ايه يا واد يا محروس؟ بس برضك ما يصحش انك تشاور لك ده، عيب. الحب عمره ما كان عيب. ايوه صح، الحب عمره ما كان عيب، بس العيب انك ما تحترمش حرمه البيت اللي انت فيه. اللي انت غلطان ولازم تعترف ان انت غلطان. يا ستي انا غلطان من ساسي الراسي، بس اهم حاجه رضاكي عني. باه رضاكي عني بعد يا وار. بعد يا وار.